Voilà، السلام عليكم جماعة الخير، مرحبا بكم في هذا الفيديو. لحقتني une question في la chaîne YouTube. Donc هذا خونا عزيز، اسمه عزيز، oui عزيز، يقول لك نحوس رايكم، حبينا نديرو فيديو deux haut-parleurs، واحد بعيد على 1000 mètres et cetera. قال لك تحرقوا لنا ما باش انا واش صرا et cetera. C'est normal. Donc نتايا الا عندك نتايا الجامع بعيد على هاد le haut-parleur هدايا تقريبا، قال لك 1000 متر، يدير 1 كيلومتر، بزاف بزاف. واش كاين هنايا مشكل؟ انا واش نشوف المشكل هو عندك une chute de tension. C'est normal parce que نتايا دوكا haut-parleur واش فيه عندك généralement؟ ماشي غير le haut-parleur، كامل soit هادو تاع le courant faible، soit caméra surveillance، واي حاجة عندها l'alimentation وعندها le fil تاع les données تاعها اللي يجيب لها الصوت هذاك، هذا تاع l'alimentation تاعو. Donc phase neutre نتايا كي تبعتها هنا في الجامع باش تلحق على 1000 mètres et c'est normal تكون كاينه une chute de tension، ما حش تلحق 230، راح تشوتي تنقص. تقول لي oui، هنا عندك الحق، تقدر même تميزوريها كي تلحق 1 كيلومتر، روح mesurer la tension تاعك تلقاها طايحة شوية على ال départ ديالها، c'est normal، chute de tension. تقدر تقول لي دوكا والحل؟ الحل généralement انا هذه شفتها في كاين مناطق، يروح يشوف مثلا بلاصة قريبه للجامع، انسان هكذا عنده اربعة خمسة ايطاجات، قال اخويا لو كان نديرو عندك في la terrasse، نديرو عندك les haut-parleurs، الاذان باش يلحق مليح parce que دارك عاليه. قال اه ماشي مشكل هكذا. Mais هنا هذه صرات وتصرا وكاينه، نعرف بزاف ناس اللي دايرين haut-parleur فوق دارهم وراه مشكل. تقعد برك درك هذيك l'histoire تاع هاد la chute de tension parce que الدار هادي راهي بعيدة على الجامع، كيفاش نريڨلي هذا المشكل هذايا؟ انا رايي انا ولا réponse اللي تحضرني درك، قال اخويا شوف، دوك السيد هو شقا شقا، دار الخير دار الخير. لو كان تزيد تكمل في الخير ديالك، حنا les haut-parleurs هادوك واش نديرو؟ ماذا بينا ندي عندك phase neutre من دارك، ندي phase neutre. ربي ما كاش Algérien حيقول لك لا لا على الجامع، يعني ما كاش اللي حيقول لك لا لا ولا خلص لي ولا، normal. قال لي الحاج ندو من عندك phase neutre من ال compteur ديالك، veut dire l'alimentation تاع الجامع وتاع هاد les haut-parleurs indépendante، بعيد عليه، مستقلة عليه. حتى لهنا لا باس، d'accord. تقول لي هذه راني فهمتها، veut dire دوكا هنا لو كان طلع disjoncteur تسمع les haut-parleurs خش، tu vois. اخويا بارك الله فيك، ها تقدر تقول لي صح، نقعدوا toujours في le cadre تاع l'alimentation، باك نحكوا على les données. ايه وكيفاش؟ انا دوك تقول انا نجي à chaque fois نجي نأذن نروح نمشي 1 كيلومتر خلينا نطلع disjoncteur، هاي ما جاتش تاني هكذا، نخليه طالع نسمع toujours ديك خش خش خش، ويولي déranger même مول الدار، يولي dérangé منه وتقعد veut dire c'est une consommation، يقعد يكونسومي. صح، كيفاش نقدر نكومونديه؟ La réponse، اسهل réponse، نقدر ندير une carte Arduino ما تسواش كاع، même pas 2000 دينار، و une puce GSM. GSM c'est mieux، une puce numéro téléphone. علاش une puce؟ خبره نقدروا نديروها ثاني بالويفي، بالانترنت، puisque الانترنت ساعات ما يخلصوش، ساعات تتقطع، ساعات كذا. Je préfère une puce GSM، sinon la commande ديرها كيما تحب، ماهوش مشكل. Une puce GSM نتايا c'est normal، même كي تدخل الجامع باش تأذن عندك l'alimentation، عندك واحد ال bouton poussoir ولا un interrupteur ولا تابي عليه، كي تابي عليه veut dire تشعل les haut-parleurs تاع الجامع وتشعل تاع اللي لهنايا. هنايا شفنا برك شي واحد يميتريزي l'Arduino، c'est histoire تاع histoire، حاجة خفيفة هكذا، ماهيش حاجة كبيره. كيما تابي هذاك، تابي على. Le bouton poussoir هذاك ولا l'interrupteur باش تشعل les haut-parleurs تاع الجامع تاع اللي هنايا، يشعلوا هاد الزوج هادوما puisque راهم commandés ب la carte Arduino هادية هكذا. Veut dire dès que انت تعبز على l'interrupteur راح تكوموندي هدايا. هنايا كاين عندك un relais 220، un relais 220 veut dire la commande حتكون 12 volts à distance. À distance علاش؟ Puisque هدايا la commande هادية 12 فولت هذيك ولا 5 فولت هذيك تمدها l'interrupteur، من بعد عندك لهنايا un relais تاع 220 تكومونديه ب 5 volts. En tout cas هذه ماهيش حاجه كبيره، ما تكسرش راسك خلاص. Une fois دوكا 220 فولت هذيك تتغلق، veut dire comme si غلقت هذا ال disjoncteur هذايا. كي تغلقو خلاص، veut dire انت راك بعيد 1 كيلومتر، 1 كيلومتر، 100 كيلومتر اسيدي هكذا. Le fait تعبز على l'interrupteur هذاك يتشعلوا les haut-parleurs اللي راهم هنا في الجامع مع هاد الزويجه هذوما اللي راهم هنايا فوق الدار تاع السيد هذايا هكذا. كي تكمل الاذان تاعك طفي l'interrupteur هذاك، يطفاو حتى هاد الزوج هذوما وتولي la commande à distance ان شاء الله. Donc l'histoire تاع l'alimentation سهل، وكاين حتى امور واحده اخرى نقدروا نستعملوها. انا هذه اسهل طريقه، هذه اسهل طريقة. كاين même d'autres cartes، c'est des cartes والله ماني شايف في la référence تاعها، نقدروا نديروها ثاني، تقدر تكومونديها à distance. كاين بزاف حلول نقدروا. L'histoire دوك sauf اذا ماهيش بعيده عليك بزاف، ماهيش بعيده عليك بزاف، 40 50 60 متر، نقدر نقول لك نقدروا نديروا مثال un relais deux broches وندو l'alimentation كيف كيف من عند السيد ونكوموندوها هكذا. Ça dépend, mais انا نشوف انا هذا الحل هذايا تاع l'Arduino، انا pour l'instant نشوفو هو الحل ال meilleur. صح تقدر تقول لي oui، لا باس يا خويا، يعطيك الصحه. Les deux haut-parleurs هادوما، le fait انا نعبز على l'interrupteur راني نعطيهم l'alimentation. تقعد تقول لي يقعد خش، بصح les données كيفاش يأذن؟ كيفاش يلحق الصوت؟ شكون يأذن؟ فهمتني؟ Veut dire الصوت ما يوصلش لهنايا. Donc الصوت كاين زوج حلول. نقدر نونريجيستري الاذان، dès que نبعث la commande veut dire نعطي له l'alimentation même temps. هذاك الاذان enregistré، الصوت تاع الاذان هذاك enregistré، يبدا يكوموندي الله اكبر الله اكبر et cetera هكذا. هنا هذه انا نعطي لك une réponse technique هكذا. Donc في ال côté تاع الدين، est-ce que معليش؟ لا لا، هنا ما نقدرش نفتي على الخويا هكذا. هنايا تشوف الامام ولا تحكي له هذه الحكايه هكذا. Donc يجوز لا يجوز، انا ما نقدرش نفتي لخويا، نحكي لك technique. Techniquement oui، نقدروا نديروها. Dès que هنا نعبز، انت راك تاذن لهنايا، هنايا راه الاذان déjà راه يمشي، لاباس لاباس. تقدر تقول لي ماذا بيا ماشي غير الاذان، ساعه ساعه باش انا كاش عفسه ولا هكذا نبعث الصوت تاعي على 1 kilomètre. Oui، نقدروا نديروها. نقدر تاني soit ب la carte Arduino، soit d'autres cartes نقدروا. انا veut dire ال but تاعي veut dire la commande sans fil، puisque 1 كيلومتر يا خويا بزاف، كاين l'histoire تاع la chute de tension. نقدروا كيف كيف نبعث الاذان، نبعثو via la carte هذيك، la puce هذيك نقدروا نبعثوه، ماهوش مشكل. الصوت هذاك نقدروا نبعثوه. Sinon le fil هذا اللي كنت دايرو انايا هنا، هدايا من الجامع، هذا من الجامع حتى للدار تاع السيد، est-ce que 1 kilomètre تمباكتي على كيفاش يقولوا، تمباكتي على الجوده تاع الصوت ولا كذا؟ هذيك والله ما نكذب على خويا، لازم تشوف الجماعه اللي راهم approfondis، un ingénieur de son ولا حاجه كيما هكذا. باش نقول لك روح سيها نخسرك في كابل تاع 1 كيلومتر، هذه والله ما نكذب عليك هكذا. هنا l'électricité شغلي، l'électricité شغل تاعي، mais le son الله اعلم. Donc هاد le fil est-ce que على 1 كيلومتر ينجح ما ينجحش؟ شوف un ingénieur de son ولا الناس اللي راهم يميتريزو le son. Sinon قلت لك تبعتها sans fil، sinon تبعتها sans fil. هذه la réponse تاعي لخونا هذا عزيز. Sinon les questions اللي كيما هكذايا قلتها شحال من مره تقدروا تبعتوها في le groupe تاعنا, le groupe Facebook électrotechnique. راه فيه دوكا تقريبا 50,000 قريب يلحق 50,000 اللي حاب veut dire même d'autres personnes يقدروا يريبوندو على les questions اللي كيما هادوما. انا واش عندي نقول لكم دعوا بالخير ونتلاقاو ان شاء الله الاثنين الجاي ان شاء الله و d'autres réponses اللي كتب ربي ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.